I could tell by your smile you hadn't been with a good girl like me in a while. سلام الله عليكم متتبعي قناة وصفات بيلا كازا. كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن حال وتكونوا في صحة جيدة. تحية لكم في جميع انحاء العالم اينما كنتم. دائما وكيف العادة وصفة طبيعية مفيدة وغنية من وحي الطبيعة. الوصفة ديال اليوم كتشكل ان شاء الله واحد التركيبة اللي كتساعد على تقوية المناعة وعلاج الكحة والنزلات الصدرية. هاد الوصفة هذه فهي غنية بمضادات وغنية بفيتامينات وغنية بواحد يعني كتشكل واحد التركيبة اللي كتنسجم مع بعضها وكتعطينا واحد المشروب اللي هو ساخن وكينفعنا بزاف بزاف، خصوصا فهاد الفتره هذه ديال هاد الفيروس هذا المنتشر. واصلا كاينين نزلات يعني اللي هي عاديه، راه ماشي ان بعض الناس كتكون عندهم مثلا كحه او هذا وكيخافوا، لا، فكاينه الكحه اللي كتجي يعني او السعال يعني العادي مختلف تماما عن السعال الذي يشكله هذا الفيروس المنتشر حاليا. يعني الانسان ما يبقاش الخوف، لان الخوف كاين ينقص بدوره من مناعه الجسم. انا كنحاول نتكلم بالفصحى لانه لقيت واحد التفاعل كبير مع الاخوات في الدول العربيه، وبالنسبه للفيديوهات السابقه فالوصفات ما قدروش بانهم يفهموا الكلام كله اللي قلته، فان شاء الله غادي نكون عند حسن الظن ديالكم. عندنا في هذه الوصفه هذه اللي قلت لكم كتشكل تقويه ديال المناعه، عندنا القرنفل، وهذا يعني المسامير ديال القرنفل كنظن ان شاء الله انكم كلكم كتعرفوه. عندنا ليمون الحامض، يعني الحامض يعني حبه وحده. عندنا الزنجبيل يعني اللي هو طري، كيكون لهذا الشكل هذا اللي غادي نقطعوه ان شاء الله. المهم عندنا هاد الثلاث المواد هذه. غناخذوا واحد الكاس ديال الزجاج يكون كبير بحال هكا. فاول حاجه غادي نقطعوا هاد الزنجبيل هذا، من بعد ما قشرته انا قطعته طريفات هذا الشكل هذا. قطعت الحامض شرائح، غنوضعوا الكل في هذا الكاس ديال الزجاج. ناخذ ملعقه من القرنفل بعد ما تم الغسل ديالها، ومن بعد غادي نصب الماء الساخن. بسم الله. غادي نقوم بالغطاء ديال هذا الكأس هذا ونتركه حتى يبرد ان شاء الله، ونحاولوا الشرب ديالو قبل النوم او في الصباح.